السؤال بين جميع الأحزاب، هل حاولت شبيبة الأحزاب إلى أن تفتح حوار بناء فيما بينها، وما هي الطريقة المثلى التي يراها الشباب للتعامل مع الآخر لرد الثقة لهم كي يأخذوا قاطرة الأحزاب الموجودة؟ نعم هشام بدو أمين.